كنت مخطوبه؟ Oui. وان شاء الله هكا حتتزوجي bientôt. ان شاء الله يا ربي. Bon، حنا واش على بالنا بلي هو ثاني في الميدان الفني كيما انت. انا نهضر لك هكاك باش نقعدوا toujours في la tenue traditionnelle justement. Oui. وقتاش راكي حاب، est-ce que كاين بالك راكي دايرة une date وقتاش راكي حابة تتزوجي ولا مازال كي تستناي ولا تاخذي راحتك؟ شوية قلنا زعما كي تحل الحالة يروح شوية الكوفيد باش نديرو لكم عرس نعرضوكم كاع تجيو. ان شاء الله. صح، شنو هما les tenues vraiment اللي هكا حتبازي عليهم في عرسك؟ انا j'aimerais bien ندير كامل les tenues تاع بلادي. C'est vrai. ها oui. كاين اللي ما تحبش تلبس، تقول لك انا une tenue، deux tenues، وكاين اللي تحب كيما هي بالك تلبسهم كاع. حبيت parce que تشوفي حاجة تقولي هذه خير من هذه، هذه خير، يعجبوك كاع. C'est vrai، c'est vrai. الزوج تاعك فنان كيما انت؟ انا عماه.